إن الهجوم الإسرائيلي اللي تم اليوم على أرض قطر يعني لا نستطيع أن نسميه إلا بإرهاب دولة يمارسه شخص مثل نتنياهو في سياق هذه السياسات الممنهجة ومحاولاته المستمرة لزعزعة الأمن والاستقرار الإقليمي، هي فقط رسالة واضحة للمنطقة ككل. وهذه الرسالة تقول أن هناك لاعب مارق في هذه المنطقة، وهناك عربدة سياسية مستمرة في هذه المنطقة وانتهاك لسيادة الدول. نتنياهو بنفسه صرح بأنه سيعيد تشكيل الشرق الأوسط. هل هذه الرسالة بأنه سيعيد تشكيل الخليج أيضا؟ الهجوم هو كان عملية غادرة 100%، لم يتم العلم بها إلا في وقت حدوثها. وهذا كل المعلومات واللي تداول اليوم من شائعات أو من أكاذيب ينسجها السيد نتنياهو، هذا كله كلام كاذب. الوساطة في الدبلوماسية القطرية هي جزء من هذه الهوية وستستمر، ولن يثنينا أي شيء عن الاستمرار في هذا الدور في كافة القضايا المختلفة حولنا في المنطقة، وصولا لاستقرار المنطقة، وصولا لاستقرار شعوبنا في النهاية. The attack happened at 3:46. The first call we had from an American official was at 3:56, which is 10 minutes after the attack. And after that, President Trump has spoken with His Highness the Emir. He condemned the attack, and the US government positioned that they have no knowledge about the attack nor any coordination about it until it started to happen.